الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. نحن وإياكم أيها الأحبة في الحلقة التاسعة من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، وتوقفنا في البيعة العقبة الأولى. واليوم أيها الأحبة الفاصل العظيم والإرهاصات العظيمة لانتقال النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، وهي البيعة الكبرى وقيل البيعة الثانية. بداية لهذه القصة، في العام 13 من النبوة قدم ما يقارب من 70 وبضعا من الرجال وامرأتان قد أسلموا في المدينة، ثم توجهوا مع أصحابهم من أهل يثرب ممن كانوا على الشرك، ودخلوا الحج ومكثوا هناك، ثم أرسلوا للنبي صلى الله عليه وسلم، فاتفقوا على أن يلتقوا بالنبي صلى الله عليه وسلم، وكانوا يتحدثون مع بعضهم البعض كيف نجعل النبي صلى الله عليه وسلم في ذلة وصغار عند المشركين يؤذونه، فهل لا نناصره ونؤازره؟ فكان تلك الرغبة التي داخل قلوب المسلمين من أهل يثرب أن يحققوها. وبينما إذ أرسلوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فاتفقوا أن يلتقوا في منتصف الليل في أيام التشريق عند العقبة. ولما أتى اليوم الثاني أو الثالث من أيام التشريق باتوا في فرشهم، فلما انتصف الليل قال كعب الأنصاري: فكنا نتسلسل كما يتسلسل القطاع، وخرجنا من بين متاعنا وأهالينا وتوجهنا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. انتظرناه في الشعب، فأتانا النبي صلى الله عليه وسلم ومعه العباس، والعباس في ذلك الوقت لم يسلم، وأخذوا معهم أهل يثرب عبد الله بن حرام، وكان في تلك اللحظات لم يسلم، فشاوروه في الأمر وقالوا: هل لك بعز الدنيا والآخرة تسلم وتكون معنا ممن يبايع النبي صلى الله عليه وسلم؟ فأسلم رضي الله عنه وذهب معهم، ثم التقوا بالنبي صلى الله عليه وسلم، فتكلم العباس وقال: إن ابن أخي في منعة من قومه، فإن بايعتموه وذهب معكم فلم تستطيعوا نصرته أو مؤازرته أخذلتموه، فمن الآن دعوه فإنه في منعة من قومه. فأثنوا عليه خيرا وقالوا: تكلم يا رسول الله صلى الله على نبينا محمد. فتكلم النبي صلى الله عليه وسلم وبدأ بالدعاء والدعوة في الإسلام، ثم بين بنود البيعة الذي يتفقون عليها ويبايعون فيها النبي صلى الله عليه وسلم. فكان بنود البيعة السمع والطاعة في المنشط والمكره، والنفقة في العسر واليسر، وكذلك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وأن تقوموا في الله ولا تخافون في الله لومة لائم، وأن تنصروني وتمنعوني مما تمنعون نساءكم وأموالكم وصبيانكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم بهذه البنود ليبين ويكون البيعة واضحة جلية بأنها نصرة للنبي صلى الله عليه وسلم. بينما النبي صلى الله عليه وسلم يقول هذه البيعة، قام بعض من كان مع أهل يثرب منه أبو هيثم وقال: يا رسول الله، إن بيننا وبين قومنا وحلفائنا حبال، فإن قطعناها ونصرناك وغلبت على القوم أترجع إلى قومك؟ فتبسم صلى الله عليه وسلم وقال: الدم الدم والهدم الهدم، أنا منكم وأنتم مني، أحارب من حاربتم وأسالم من سالمتم. صلى الله على نبينا محمد. ثم
قام أحدهم فيحذر قومه وقالوا: يا قوم، إنكم تعلمون من تحاربون العرب كلهم في الأبيض والأسود، في الصغير والكبير، فإن لم تستطيعوا خذلتموه. فقام أحد من أهل يثرب وقالوا: يا رسول الله، إن بايعناك على ما قلت ووفينا بما بايعناك فيه ماذا لنا؟ قال صلى الله عليه وسلم: لكم الجنة. قال: فابسط يدك نبايعك. والله، يقول ذلك الصحابي، والله لا نرجع ولا نستقيل. يعني البيعة مهما كانت عليها من تبعات. فبسط النبي صلى الله عليه وسلم يده وبايعه الصحابة واحدا تلو الآخر، على مقدمتهم الداعية أسعد بن زرارة الذي أدخل مع مصعب الإسلام في المدينة. ثم بدأ كل واحد منهم يبايع النبي صلى الله عليه وسلم، وبقي الامرأتان وبايعهم النبي صلى الله عليه وسلم كلاما، ولم يصافح النبي صلى الله عليه وسلم امرأة لا تحل له. ولذا من يلامس امرأة لا تحل له يصب على رأسه الآنك يوم القيامة، أي ما يسمى بالرصاص المذاب. وما قد ينتشر في الأيام القريبة من سوء وخبث وتنازلات في بعض التصرفات من بناتنا أو من بعض المسؤولين، الله جل وعلا يحاسبه. فما كان النبي صلى الله عليه وسلم يمد يده لامرأة فيصافحها. بعد ذلك أيها الأحبة، طلب النبي صلى الله عليه وسلم 12 نقيبا، والنقباء أيها الأحبة أخذهم النبي صلى الله عليه وسلم لكي يثبتوا هذا الأمر، ولكي يؤازروا من هو على الحق في هذا الأمر، ولكي يتفقوا على نصرة هذا الأمر، ولكي يكونوا واجهة يقابلون بها أهل يثرب، بأن هؤلاء هم من شهدوا هذه البيعة وهم مسؤولون. ولذا تجد من هؤلاء النقباء أغلبهم كانوا من الرؤساء في القبائل أو المشهورين في قبيلتهم. فكان 12 نقيبا من الأوس والخزرج. من الخزرج أسعد بن زرارة، وسعد بن الربيع، وعبد الله بن رواحة، ورافع بن مالك، والبراء بن معرور، وعبد الله بن عمرو، وعبادة بن الصامت، وسعد بن عبادة، والمنذر بن عمرو. أما من الأوس فهم 3: أسيد بن حضير، وسعد بن خثيمة، ورافع بن عبد المنذر. بايعهم النبي صلى الله عليه وسلم بيعة أخرى بأن يناصروه، ثم ما إن بايعهم وإذا بالشيطان قد ارتقى جبلا في منى، ونادى بأعلى صوته: يا قريش، إن محمدا وصباه اجتمعوا على حربكم وقتالكم. فقام النبي صلى الله عليه وسلم وقال: أخزاه الله، والله لا أتفرغن لك. ثم أمر أصحابه أن ينفضوا، أن يرجعوا إلى رحالهم. فلما قاموا الأنصار في أذهانهم أن البيعة انتهت وأنهم لا بد أن ينفذوا، فقاموا وقالوا: يا رسول الله، تأمرنا أن نأخذ أسيافنا فنميل على قريش الآن؟ مجرد ما باعوا استعدوا للقتال والدفاع عن النبي صلى الله عليه وسلم. فقال صلى الله عليه وسلم: لم نؤمر بذلك، بل ارجعوا إلى رحالكم. فرجعوا إلى رحالهم، وبينما هم كذلك إذ واستخبر الأمر قريش، فذهبوا إلى مكان في الحج فيه أهل يثرب، وقالوا: إننا سمعنا أن منكم من بايع محمد وأراد حربنا وقتالنا. فكان الخطاب من أبو جهل ومن معه لمشركي أهل يثرب، فقالوا: والله لا نعلم محمدا ولم نبايع أحدا. وكان من بينهم المسلمين، فسكتوا بأمر من النبي صلى الله عليه وسلم، فلم يوافقوا ولم يحاربوا ولم يناضلوا ولم يكذبوا بقول خلاف ذلك. ثم رجعوا، وبينما إذ الأيام تتلو فذهب الحجاج، فإذا تأكدوا من الأمر فأرادوا أن يدركوا أهل يثرب كفار قريش، فلم يستطيعوا على ذلك. قيل أنهم أمسكوا ببعضهم وربطوه في مكة، ولكن الروايات مختلفة في ذلك. بعد ذلك أيها الأحبة بدأ طلاع الهجرة، وبدأ النبي صلى الله عليه وسلم يأذن لأصحابه رضي الله عنهم أن يهاجروا إلى المدينة المنورة. وبدأت
كل من استطاع أن يذهب بقليل متاع أو كثير إلى المدينة أن يفر بدينه إلى مدينة يثرب. من المواقف التي حصلت في بداية الطلاع، قالوا أن أول من هاجر أبو سلمة، فقد اتفق هو وزوجته مع ابنهم أن يهاجروا، فلما علم أهل امرأته فأمسكوا بامرأته وقالوا لن تذهب معك، ثم هي أمسكت بابنها، فعلم أهل أبو سلمة بالأمر فتركهم أبو سلمة وهاجر، فذهبوا بأهل أبو سلمة إلى أهل أم سلمة وانتزعوا منه صبيهم، حتى قالوا خلعوه من يده من شدة ما انتزعوه. وجلست أم سلمة تحزن وتبكي على أبو سلمة سنة كاملة، فنظروا إليها بعد مدة هذه السنة وقالوا لنلطف بهذه المرأة ولندعها تذهب إلى زوجها، فأخذت بابنها وذهبت به إلى المدينة، وبينما هي خارجة من مكة إذ التقى بها عثمان بن أبي طلحة فجاورها وذهب بها إلى المدينة حتى وصل إلى قباء وقال إن زوجك في هذه البلدة، ثم عاد. بعد ذلك من القصص قصة المشهورة قصة صهيب، وصهيب الرومي كان أتى إلى مكة وتاجر وكثر ماله، فلما حان الهجرة وأراد أن يخرج أمسكوا به، قالوا أتيتنا صعلوكا فلما كثر مالك تريد أن تخرج هكذا؟ والله لا تخرج. فقال صهيب هل أخبرتكم بمكان مالي فتركتموني؟ قالوا نعم. قال فإن مالي في مكان كذا وكذا، فوجدوه وتركوه، فذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم وإلى الصحابة. وعلى خلاف الروايات هل هو ذهب بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم أم قبلها، ولكن كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول له ربح البيع يا صهيب، ربح البيع يا صهيب. من المواقف أن عمر ومعه عياش وهشام اتفقوا على أن يهاجروا، وبينما اتفقوا في اليوم الآخر إذ وحبس هشام لم يذهب معهم، فهاجر عمر وعياش، فلما وصلوا إلى المدينة إذ وأبو جهل وأخوه الحارث قد أدركوا عمر وعياش في المدينة، وقالوا إن أمك أقسمت، وأبو جهل والحارث وعياش من أم واحدة، قالوا إن أمك قد أقسمت لا تمشط شعرا ولا تستظل بظل حتى تأتيها. فقال عمر والله أنهم يكذبون عليك ويريدون بك سوءا، فاصبر ولا تصدقهم. فرق قلبه لأمه، فلما رأى عمر أنه عازم على الأمر قال فخذ ذلولي فإنها مسرعة، إن وجدت سوءا أو ريبا فانطلق. ثم ذهب معهم، وهم في الطريق قال أبو جهل لعياش هل أعرتني بعيرك؟ قال نعم. فما إن هبط من بعيره ووضعوا على الأرض إلا وربطوه، ثم أخذوا به إلى مكة. وقال أبو جهل قاتله الله إذا من سفهائكم هاجر إلى محمد فافعلوا به كما نفعل بسفهائنا. ثم أتى الله له الفرج وعاد إلى المدينة بعد مدة. هذه من المواقف التي حصلت مع النبي مع الصحابة رضي الله عنهم في طلاع الهجرة. وكاد أبو بكر أن يهاجر مع من هاجر، فأشار له النبي صلى الله عليه وسلم ألا تهاجر، فعلم أبو بكر أنه يريد الصحبة وأنه سوف يصاحب النبي صلى الله عليه وسلم، فكان يعلف ناقتين خلف منزله 4 أشهر ينتظر أمر النبي صلى الله عليه وسلم. وهذه المواقف أيها الأحبة تعطينا دلالة عظيمة على أن هذا الدين لا ينصر بأن نعطيه فضل أوقاتنا أو نعطيه فضل حياتنا، بل ينبغي أيها الأحبة أن يعطي الإنسان دينه بكل ما يملك. انظروا إلى صهيب رضي الله عنه، انظروا الصحابة هاجروا وتركوا أموالهم وأولادهم وتركوا كل شيء لله ولرسوله. ولذا حينما تنظر إلى ثباتهم لا تستغرب ذلك، فقد ذهب كل شيء فقط يستمسكون بهذا الدين العظيم. ولذا ينبغي أيها الأحبة لكي نتمكن كما تمكن الصحابة رضي الله عنهم في دينهم، فلا بد أن نبذل مثل ما بذلوا،
لا يأتي الإنسان يجعل دينه فضلة في حياته، لا في الدعوة أو في العمل الصالح أو في غيره، بل يجعله نصب عينيه، بل يوقن إيقانا تاما أن لا فتح ولا نصر ولا تمكين ولا سداد إلا من هذا الدين العظيم، وأن الخذلان والانكسار والرجوع والضلالة والذلة بترك هذا الدين. نعم، على كل المستويات وعلى كل المواقف وعلى كل الجوانب الحياة مهما كانت. ولذا أيها الأحبة التاريخ يبين لنا هذه المواطن. اقرأوا التاريخ إذ فيه العبر، ضل قوم ليس يدرون الخبر. ما من أمة من الأمم جعلت القرآن خلف ظهرها وجعلت الإسلام أضعف شيء تفكر فيه إلا أيها الأحبة كان مدخلا سيئا على حياتهم، وكانت فيها من الضلالة والسقوط والخسران ما الله به عليهم. ولذا يضربون لنا أروع الأمثلة الصحابة في هجرة النبي صلى الله عليه وسلم وهجرتهم ومكوثهم مع النبي صلى الله عليه وسلم. ولذا ينبغي أيها الأحبة أن نعيش كما عاشوا فنستلذ كما استلذوا، نطمئن بعيشتهم فنعيش كما عاشوا ونسعد بهذا الدين. اللهم إنا نسألك يا رب العالمين الثبات حتى الممات، اللهم إنا نسألك الثبات حتى الممات، اللهم إنا نسألك الثبات حتى الممات. اللهم وفقنا لفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم وإن أردت بقومنا فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من كل شيء يا رب العالمين. أعتذر عنكم في الدرس القادم لوجود ظرف وأكون خارج المنطقة. أسأل الله جل وعلا يسددنا وإياكم ونكمل في الأسبوع الذي يليه. وصلى الله على نبينا محمد.